وحده لطيفه. اليوم جبت لكم واحد التورته بالحامض اللي كتكون منعشه لذيذه وما نعاودش لكم عليها. هي التورته ديالنا كتجي زوينه في المنظر ولا حتى في المذاق. ندخلوا ان شاء الله في التفاصيل ديال المقادير. ندخلوا في المقادير ديالنا ان شاء الله. لا نحتاجو القهوه ديالنا. عندي هنا 2 زيف ديال الفرص، عندي 5 المعالق ديال السكر كلاصي، عندي 80 غرام ديال الزبده، عندي اصفر بيضه، صفر ديال البيضه، 2 خميرات، خميره حمراء وخميره بيضاء، وعندي القشره ديال الحامض. نبداو على بركه الله. غنديرو الدقيق ديالنا. بسم الله. كيبان غنديرو الخميره ديالنا ربعي ونكتبو السكر بسيط الشمس الدوية. غنديرو الزبده ديالنا شويه بشويه. غنزيدو اصفر البيض ديالنا. هنا غنزيد واحد 2 معالق ديال الحليب بارد. هذه هي الحلوه ديالنا من بعد ما جمعناها. ما خصهاش تجي، كتجي بحال هكايا هكا خصها تكون. دابا هنا في المول ديالنا غنديرو نص ديال العجينه، غنديرو غير نص. غنحطو عليها من الجناب باش كتعطينا كنضغطو عليها من الجناب شويه من هنا شويه حتى باش متبقاش كنشكلوها صافي كتجي. غندوزو لاكريم باتيسري ديالنا باش وهذا النص هو باش غنسدوها. لاكريم باتيسري ديالنا عندي هنايا كما كتشاهدوا عندي 3 ديال البيضات، عندي وحده كامله و2 ديال الصفر ديال البيض، عندي 6 المعالق ديال المايزينا، المعالق ديال سنيده، كنضربوا البيض ديالنا مع مايزينا مزيان حتى كيغير اللون ديالو. هذه هي الكريمه ديالنا. دابا غنزيدو الكاس ديال العصير ديال الحامض ياك كنخلطو مزيان.
من بعد غنزيد نص كروت الحليب اللي غليته مع القشور ديال الحامض. الحليب غليته مع القشور ديال الحامض. غندير الكريمه ديالي فوق البوطه باش تهدي. هذه هي الكريمه ديالنا من بعد ما طيبناها، تجي على هذا الشكل هذا، الكريمه ديال الحامض. دابا غنديروا الكريمه ديالنا بسم الله. وغنمشيو لهاد البص اللي خلينا نرشو به من الفوق. صافي هذه هي الحلوه ديالنا. كنقادوها من الجناب، كنضغطوا عليها واحد شويه من الجناب، كندخلوها الفران على نار مهيله، كنخليوها على خاطرها باش كتحمر لينا مزيان. كنزيدوش عليها، كنحطوا عليها العافيه وكنخليوها على خاطرها. السلام عليكم مره اخرى. هذه هي الحلوه ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران. كتخرج على هذا الشكل هذا من بعد ما درنا لها شويه سكر كلاصي من الفوق مع اللوز ايفيلي واحد شويه الحامض باش نعرفوا انها بالحامض. غنقطعوا معكم واحد شويه واخا باقي ما برداتش باش نشوفوا. كتجي هشيشه ما نقولش لكم عليها، نتمنى تجربوها. خصها تبرد. واخا باقي ما برداتش، هي الحلوه ديالنا خصها شويه تبرد.